الدنيا بصراحه يعني. بصوا شايفين الناحيه التانيه ايديا والله ما حاسه بصراحه، بس انا ما عنديش جواند ولا حاجه للتلج. ايه يلا يا مؤمن اطلع بقى عشان ما تتعبش. يلا اطلع بقى، مش انت نزلت شويه؟ يلا اطلع. لا يلا روح. بصوا شايفين التلج؟ بصوا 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 قد ايه. بصوا شايفين قد ايه التلج يا ولاد؟ بصوا شايفين. يلا شايفين يا ولاد التلج؟ جبنا المقشه بقى، احنا مش طايقين. بصوا يا ولاد عايزين بس يتقل بكره ومن ايه معرفش نشيله كله، هنشيل اللي نزل كده النهارده. بصوا شايفين الكميه دي؟ يا نهار اسود. شايفين يا ولاد؟ عايزين كرسي عشان